د مجلس کې د نور روحانیت زیاتولو دپاره زه د تلاوت کلام پاک دپاره دعوت ورکوم. زمونږ استاسو د ضلع مردان د سیمې یو بهترین قاري او د زرګونو قراء استاد القراء زینت القراء نجم القراء حضرت مولانا قاری فاضل وجدانی صاحب دامت برکاتهم العالیہ چراشی او پخپل بہترین انداز کے تاسو مختا دا الہ العالمین جل شانہ دا دی کلام صحیح تلاوت کی استاد القراء حضرت مولانا قاری فاضل وجدانی صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قدر الله حق قدره ما قدر الله حق قدره ما الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم يا ملة أبيكم إبراهيم ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين هو سماكم المسلمين ملة أبيكم إبراهيم وسماكم
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
إذا جاء فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم